ظلمة واحنا المضويها، شمس العراق شحد اللي يطفيها. احنا وياهم منا من الخميس، اسمعني زين وطيعوا هاللحيه، جيتك وما سمعتني. هسه احنا راح نسد الشارع مرة ثانية، اعتصامات، تظاهرات سلمية، بس والله اذا انشال سلاح الجيش علينا بالقران بالفرقان فلا خلي الجندي من يطلع صاحي، طائفيين. وانا سمعت ترس اذني، سمعت ترس اذني، قاموا يهينونا بالرمادي. فوصل حكي المالكي. رئيس لجنة انت دكتور صالح ولا باحترام دكتور سالم، ما حد يمثل. خوليني. لا انا ابو سوات، ابو حتى الامريكان، ابو حتى الحكومة، شنو السالفة؟ لا انا ابو سوات، ابو حتى الامريكان، ابو حتى الحكومة، شنو السالفة؟ تنجى المصطفى بالعنكبوت، الله ورسوله اليوم يحضر بيها.